والحمد لله كثيرا وسبحان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر لظهورهم إذ بها تنهال عليهم وتنقلب الموازين اللهم انصر كتابك وسنة نبيك اللهم انصر عبادك اللهم كن لهم عونا ومعينا وناصرا وحافظا وأمينا رجاؤوا إلا منك وأغلقت الأبواب إلا بابك اللهم انقطع الرجاء إلا منك يا جبار يا منتقم يا جبار يا منتقم اللهم يا مؤنس كل وحيد ويا صاحب كل شريد